إن المظهر الطبيعي للشعر المزروع يعتمد في المقام الأول على التحديد الصحيح لخط الجبهة. عادة يفضل المرضى خط الجبهة منخفض جدا يماثل خط جبهة لشاب بعمر 17 أو 18 من عمره، ولكن خط جبهة لشخص بعمر 35 أو 40 لا يمكن أن يكون مثل شخص في عمر 17 أو 18. ونحن نقوم بتحديد خط الجبهة بشكل منطقي تبعاً للعمر ونقطة نهاية العضلة للجبهة، ففي بعض الحالات قد يكون على شكل مثلث، أو يمكن أن تكون الفراغات الجانبية للجبهة واسعة جداً، وفي أحيان أخرى يأخذ الخط شكل القرص أو نصف الدائرة، أي أنه يختلف تماماً بين الأشخاص تبعاً لأعمارهم وشكل جبهتهم، ولا يمكن أن نرسمه بالشكل نفسه لجميع المرضى. فعلى سبيل المثال، مع التقدم بالعمر فإن حجم العظام يزداد، وهذا يعني أن حجم الرأس سوف يكبر أيضاً، أي أنه مع التقدم بالعمر فإن خط الجبهة يرتفع عما كان عليه في عمر 17. ولهذا السبب لا يجب أن تكون تطلعاتك حول خط الجبهة بأن يكون مثل ذلك الذي يمتلكه الشاب بعمر 17 أو 18. إن القاعدة الأولى للحصول على مظهر طبيعي بعد العملية تكمن بالتحديد المناسب لخط الجبهة، لأنه إذا ما قمنا بخفضه وتم زرع البصيلات على عضلة الجبهة فإن الشعر سوف يتحرك عند تحريك الجبهة أو الحاجبين، وهذا ليس بالمظهر الطبيعي على الإطلاق. إن الأمر الأهم والأكثر تأثيراً على نمو الشعر المزروع بمظهر طبيعي هو فتح القنوات، فهي تعتبر الشق الفني والحرفي في عملية زراعة الشعر، لأنها تعتمد بشكل تام على مهارة الطبيب وخبرته وحرفيته. فمثلا إذا تم فتح القنوات بطريقة خاطئة فإن هذا يعني أن شكل الشعر النامي سيكون مثل العشب. أنا أعي تماما أن عملية زراعة الشعر ليست بالعملية التي تؤثر على حياة الإنسان، ولكنها أمر لا يمكن القيام به إلا مرة في العمر، لذلك فإن نتيجة زراعة الشعر السيئة ليست بالأمر الذي يمكن إصلاحه بسهولة. كما لا يمكن إصلاح مشكلة المظهر العشبي للشعر، ولأن هذه العملية ليست بالعملية التي يمكن إجراؤها ثانية بسهولة، يجب أن تكون خطوة فتح القنوات هي أكثر دقة وأن تتم بالطريقة الصحيحة. فيتوجب فتح القنوات في خط الجبهة الأمامي بزاوية 30 درجة أو أقل ومائلة قليلا للخارج، لكي يبدو الشعر بمظهره الطبيعي عند النمو، وبالاتجاه نحو المنطقة الخلفية من فروة الرأس تصبح القنوات عمودية، وذلك من أجل الحصول على منطقة أكثر كثافة للشعر. أما في جوانب الرأس فيتم فتح القنوات بزوايا أقل من 30 درجة، ونظرا لهذه التفاصيل الدقيقة فإن هذه المرحلة تعتمد تماما على خبرة الطبيب وحرفيته. بالإضافة لذلك يجب فتح القنوات بالعمق المناسب أيضا، وعمق القناة يعتمد على عمق البصيلات المقتطفة من الشخص نفسه، ففي حال كانت هذه البصيلات المقتطفة طويلة يتم قصها بجهاز سلايد بالطول المناسب، وبناء عليه يتم فتح القناة. أما إذا كانت البصيلات قصيرة يتم فتح القنوات أقل عمقا، وذلك حتى تتثبت البصيلات بشكل تام، لأنه بهذه الطريقة فقط يتم تثبيت البصيلات المزروعة بطبقة الأدمة لتتكيف مع موقعها الجديد، وهذا ما يسمى بعملية الانغراس، أي أنه حتى يتم انغراس البصيلات بشكل تام يجب أن تفتح القنوات بالزوايا والعمق الصحيحين، بحيث لا تكون صغيرة جدا ولا كبيرة جدا.